ونحن العرب والاكراد ان شاء الله نصير اخوه، ونحن ان شاء الله ما حدا يحط تفرقه بيناتنا. كل عمرنا عايشين مع اخواتنا الاكراد، نحن عيله وحده. نحن ان شاء الله ما حدا يخرب هالمحبه وهالعيشه. نحن عشنا الزمن طويل مع اخواتنا الاكراد، ما في تفرقه. انا مهجره من راس العين من 2012، تهجرنا، قعدنا بطرطوس 10 سنوات ورجعت ما لقيت بيتي، لقيت بيتي رايح. رأس العين كانت محتلة، رجعنا نزحنا على المخيمات. نحن عرب وكرد كلنا أخوة وكلنا بيت واحد وكلنا إيد وحدة. كمان رجعنا نزحنا من المخيمات هلا على بالجوامع قاعدين بالقامشلو. هذا الحال ما منيح. بدنا نرجع على بيوتنا، بدنا رأس العين ترجع، عفرين، كوباني، بدنا العالم كلهم يرجعوا على بيوتهم. بدنا الأمن، بدنا الأمان، بدنا السلام. نحن ملينا من الحروب، ملينا من التهجير، أولادنا قاعدين بالبرد، بردانين، جوعانين، يعني من كل شيء محرومين. بدنا نرجع على بيوتنا، ما بدنا غير الامن والأمان. نحن قاعدين بالجامع، شوف وضع العالم، لا صوبيات لا شيء، اولاد بلا ثياب، عالم بردانين، خايفين اكثر من البرد. الخوف اللي جواتنا عملوه مو اليوم امبارح. انا من 2012 مهجره، يعني ما شفت بيتي من 2012 لهلا. بدنا نرجع على بيوتنا بس، ما بدنا شيء، وبدنا الامن والامان.